Salut chers élèves, j'espère que tout le monde va bien et bienvenue sur votre chaîne Biyad Mustafa, une chaîne de mathématiques, collège et lycée. Alors chers élèves, aujourd'hui nous allons traiter la notion d'encadrement dans le chapitre ordre dans R. Pour cela donc je vous propose un exercice et dans cet exercice il y a différents types d'encadrement qu'on peut rencontrer dans les exercices. حاول في هاد les exercices هاد l'exercice ندير فيه جميع ممكن تقريبا كاع الحالات اللي ممكن نصادفوها في l'encadrement. L'encadrement ديجا شفناه في الكوليج داكوغ مثلا اللي تزاد هو مثلا ملي نبغي نونكادري شي حاجه او كاري مثلا اكس او كاري وانا اكس عاطينو ليا كومبري اونتر ان نومبر نيجاتيف et un nombre positif. Donc qu'est-ce que je dois faire؟ شي ما شفنا في الكوليج. اولا مثلا باغي نونكادري واحد برودوي ديال دو نومبر واحد فيهم ما عارفش لو سين ديالو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. باغ اكزومبل بحال مثلا بغيت نونكادري ا بي ومثلا عندي ا كومبري اونتر كومبري مثلا اونتر موان 2 و 5، يعني هنا يقدر يكون ا بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. هاد الحالات ما شفناوش في الكوليج. هنا في هاد الاكزرسيس حاول ندير جميع الحالات وغادي نديرو رابيل لداكشي اللي شفناه و ان ميم طون نخدموا الحالات اللي هما جداد. داكوغ دونك نبغيكم تبعوا معايا الارض عليكم باش ان شاء الله تستافدوا. دونك اكزرسيس تري امبورطون. نقرا لكم ليكزرسيس سوا ا بي سي دي نومبر ريال تيل كو عندنا لا فالور ابسولي هنايا عندنا لي دوني. السؤال الاول مونطري كو ا il est compris entre moins 4 و moins 2. نقلب على لي دوني اللي فيهم ا ها هي فينا. اذا هذه هي اللي تعطيني هاد لونكادرمون. كنجي 1 جو كومونس on a quoi كنجي هنا on a la valeur absolue ديال a plus 3 inférieur ou égal à 1 et à la fin سنوصل لهاد النتيجة. داكوغ عندنا واحد القاعدة في هاد الدرس هذا ديال اوردر دون ار اكزاكتومون في لي فالور ابسولي انه الا كانت عندنا الفالور ابسولي صغر من واحد نومبر بوزيتيف سافو دير ان هادشي اللي كاين داخل كومبري اونتر 1 et moins 1 équivalent que a plus 3 compris entre 1 et moins 1. ومن بعد نقلب على لونكادرومون ديال ا خاصها تبقى بحال لداخل. خاصني نحيد هاد 3 ندير موان 3 هنا وهنا وهنا. هنا الا حيدت 3 غتبقى لي غير ا ونمشي للجناب نقص منهم 3 1 موان 3 اي موان 1 موان 3 هنا تولي عندنا موان 4. هنا تبقى ا و 1 موان 3 موان 3 سي موان 2 سي فيني جاوبت. ندوز عاوتاني الثانية خصني نبين ان بي هنا بحال عندنا دو كيسيون بي كومبري اونتر 5 و 7 ماشي لونكادرومون اللي فيها بي ها هي فينا هي. شوف هاد لونكادرومون هنا عندي لونكادرومون ديال هاد الفراكسيون كومبري اونتر 4 و 5 خاص هاد الفراكسيون نحيد 3 ونحيد 2 تبقى لي غير بي باش نلقى لونكادرومون ديال بي. دونك غنطلق من هنايا دونك شنو غادي نكتب اون b plus 3 sur 2 il est compris entre 4 et 5. عندي فراكسيون وبغيت هاد بي بحال تبقى هنا لداخل. دونك اول حاجه نبدا بها هنا نحيدها هي الدينوميناتور باش الفراكسيون تحيد. باش نحيد الدينوميناتور ديما نبدا بالدينوميناتور هو الاول. باش نحيد الدينوميناتور خصني نضرب في 2 باش 2 تختزل مع 2. الا كنت نضرب هنا في 2 خاص هنا في 2 هنا في 2 كنضرب في نومبر بوزيتيف دونك الترتيب ما تيتبدلش. واحد الحاجه اللي غادي هنا نديرو ايكال فوالا باش يبقى عندنا نفس الرمز. داكوغ تري بيان. دونك نضرب هنا في 2 غتولي هنا 4 fois 2 هنا 2 fois b plus 3 sur 2 وهنا عاوتاني 5 fois 2 ضربت هنا في 2 هنا في 2 هنا في 2. من بعد هاد 2 غادي تمشي مع 2 شنو يبقى لي لداخل b plus 3 4 fois 2 سي 8 5 fois 2 سي 10. باش تبقى ليا بي نتخلص من 3 ندير موان 3 نقص 3. الا نقصت هنا 3 تبقى ليا بي لأنه 3 تمشي مع 3 8 موان 3 نكتبها 10 موان 3 نكتبها اي ابخي بي تكون محصورة بين 5 و 7 وهي الريزولتا اللي عندي هنا. دونك راني جاوبت على الكيسيون. داكوغ تري بيان. دابا غادي ندوزو لونكادرون. كيسيون 2 on encadre B plus C. Très bien. l'encadrement ديال ملي يكون عندنا هنا بلس يعني لاسوم ديال دو تيرم تتكون ساهله. نقلب على لونكادرمون ديال بي وديال سي ونجمع هادوك لي زيكستريميتي. شنو غادي نكتب بي راه كومبري اونتر كوا
دابخي كيسيون 1 ها لونكادرومون ديال بي عاطيني ليا في الكيسيون 1 ماشي نجي نخدم بيه هادي نو نخدم بيه لانه هنا عندي لونكادرومون ديال هاد الفراكسيون مي انا تنقلب على لونكادرومون ديال بي ها هي عندي جاوبت عليها في كيسيون 1 كنستعملها كوم دوني بي كومبري اونتر 5 اي 7 اي سي لونكادرومون ديال سي شناهي هي عندي في لي دوني 3 موان 2 3 باردون موان 1 ملي تنبغي ندير لا سوم كنصومي غير هادو لي في لي زيكستريميتي ما تيهمنيش لو سين ديالهم يكونوا هادو بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا واحد فيهم بوزيتيف ولا تيهمنيش تنجمع هادي مع هادي هادي مع هادي هادي مع هادي 5 بلس موان 1 5 بلس موان 1 بي بلس سي اي 7 بلس 3 اوسي ميو ديما ديرو لونكادرومون تحت من الاخر دونك يبقاو في كولون واحد تيسهل ليكم هداكشي 5 بلس موان 1 بلس موان تولي موان دونك 5 موان 1 سي 4 داكوغ هنا تبقى عندي بلس سي و 7 بلس 3 سي 10 راني درت لونكادرومون ديال شحال لونكادرومون ديال بي بلس سي ساليت نمشي عاوتاني ندير لونكادرومون ديال اش ديال بي او كاري اون انكادر بي او كاري بالنسبه لبي بغيت اونكاري شي حاجه او كاري نشوف واش بوزيتيف واش نيجاتيف واش ما معروفاش لو سين كاين عندنا 3 كا الا كانت بوزيتيف ما عندناش مشكل بحال بينا بوزيتيف علاش لانه كومبري اونتر دو نومبر بوزيتيف الوغ هنا شنو ندير بي كومبري اونتر 5 و 7 مادام بي بوزيتيف غادي نرفع كلشي او كاري 5 او كاري بي او كاري و 7 او كاري 5 او كاري سي 25 هنا بي او كاري تبقى هنا تولي 49 سالينا هادي ملي لو كا ملي تيكون بي بوزيتيف نمشي ا او كاري ا نيجاتيف نشوفو ملي يكون عندنا نيجاتيف اون انكادر ا او كاري on a A, il est compris entre moins 4 et moins 2. Selon question 1, déjà عندي هنا كان ديت اونكادري ا او كاري هنا هنا الامور تختلف شوفوا معايا الله يرضي عليك الا جيت نرفع هذا او كاري وهذا او كاري وهذا او كاري الا رفعت او كاري تعطيني 16 وهنا تولي جوج والجوج كبر من 16 ما نمشيش بهذا المبدا هنا سي ميو شنو غادي دير ا او كاري داكوغ ولكن ملي ترفع هادي او كاري تجي تكتبها ديريكتومون في هاد البلاصه هادي موان 4 او كاري هي 16 موان 2 او كاري تولي 4 او بيان ما بغيتيش دير بحالك شنو غدير رجع هادو بوزيتيف ضرب كلشي في ناقص واحد الا ضربت كلشي في ناقص واحد ا في ناقص واحد تولي ناقص ا ياك وهادو اللي في الجناب اللي تنضرب في ناقص واحد ناقص جوج اللي ضربناه في ناقص واحد تولي جوج ما تنكتبهاش هنايا تنكتبها في هاد الجهه هادو من الحويجات اللي شفتهم العام اللي فات وناقص 4 في ناقص واحد تنكتب الناتج ديالها في هاد الجهه دابا نرفع كلشي او كاري 2 او كاري علاش نقدر دابا نرفع كلشي او كاري لانه هادشي ولا بوزيتيف 2 بوزيتيف وهذا راه تا هو بوزيتيف علاش موا ا بوزيتيف لانه ديجا كان ا نيجاتيف محصور بين عددين سالبين دابا راه ولا بوزيتيف هو واضح راه محصور بين عددين موجبين واخا تبان لي هاد الموا لانه ا راه مجهول راه نيجاتيف عرفنا انه نيجاتيف لانه كومبري اونتر دو نومبر نيجاتيف حدا واحد الموا راه بوزيتيف دونك ملي تيهمناش هادشي حنا غنشد نرفع هادشي كامل او كاري دي تيهمني موان لي زيكستريميتي هادو بوزيتيف دونك على الحق نرفعو كلشي او كاري وكلشي يبقى في بلاصتو موا ا ندير لها هكا موا ا او كاري اي 4 او كاري اش تولي عندي موا ا او كاري هاد الموا يمشي لانه هنايا هاد ليكسبوزون راه لي بير غتبقى ا او كاري 2 او كاري سي 4 16 دونك بغيتي تمشي هاد الباساج ديرو هاد الباساج هاد المراحل مزيان ما بغيتيش من هنا جي كتب هادي ا او كاري رفعها وهادي او كاري جي كتب الريزولتا ديالها هنا وهادي او كاري جي كتب الريزولتا ديالها هنايا وانت ساليتي الا ما بغيتيش تكتب هاد جوج المراحل بالك غادي يديرونجيك مزيان غادي نمشي عاوتاني النقص هادي غادي نمشي لهادي اون انكادر سي au carré. C il est compris entre quoi moins 1 et 3 moins 1 et 3 وتبا معايا الله يرضي عليك من هنا هنا السي مشكله علاش لانه السي ما عارفينش لو سين ديالها كومبري اونتر ان نومبر نيجاتيف نون بوزيتيف تقدر السي تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف افضل تعطير للسي او كاري وافضل طريقه ممكن ديرو شنو ديرو الله يرضي عليك
كاين طريقه فيها دير جونكسيون دي كا انك سي كومبري اونتر موان 1 و 0 صافي الا كان سي نيجاتيف او الا كان سي تشوف ملي يكون سي نيجاتيف ديال لونكادرمون وملي يكون سي بوزيتيف ديال لونكادرمون ومن بعد تستنتج لونكادرمون فينال. هاد الطريقه تتبغي شويه ديال الوقت وكاين اللي تديرونجي. كاين طريقه اخرى احسن شنو تدير عندك هنا نيجاتيف هنا بوزيتيف بغيت تونكادي سي او كاري دير سي او كاري جي هنا ديريكتومون في هاد البلاصه فيكسي زيرو وهنا راه ايكال ديما هاد ايكال هادي ديما ديرها سواء كان هنا ستريكت ولا ايكال ديما دير ايكال داكوغ. والجهه الاخرى شنو غادي دير كون كان عندنا هنا ستريكت وهنا ستريكت نخلي هنا ستريكت ولكن هنا ايكال ولكن مادام عندي هنايا انفيريور ايكال هنا انفيريور تبقى دونك يبقى نفس الرمز. هنا في هاد البلاصه شنو تندير كنشد هذا الرفع سيدان وهذا الرفع سيدان اكبر نتيجه هي اللي تنكتب هنايا موان زائد تو كاع شحال سي 1 و 3 و كاع سي 9 دونك 9 راه اكبر من 1 نكتب 9 هنا سي فين. عقلوا على الطريقه اللي عطيتهم هنا تنفيكسي زيرو ضروري على اليسار توجور عندي او كاع اكبر من زيرو نفيكسي زيرو ومن بعد هاد بجوج ترفعهم وسيتان اكبر نتيجه تنكتبها هنايا اكبر نتيجه. تري بيان دابا نمشي ل 2 بي موان 1 اون انكادر 2 بي موان 1 بي راه عندي كومبري اونتر 5 و 7 مزيان كندير تا انكادري هادي نضرب في 2 ومن بعد نقص واحد الا ضربت في 2 هنايا الترتيب ما تيتبدلش لانه ضربنا في عدد موجب 2 فوا 5 سي 10 و 2 فوا 7 سي 14 ومن بعد نقص واحد هنا عندنا هذا نومبر كوني معروفه القيمه ديالو دونك غنقص واحد نقصها من هنا ومن هنا ومن هنا غتولي 10 موان 1 شحال سي 9 و 2 بي موان 1 نخليها و 14 موان 1 سي 13 كون جاوبت ما عنديش مشكل داكوغ تري بيان. دابا غادي نمشيو نكملو لي زوطخ انكادرمون. فين وصلنا وصلنا ل بي موان ا هادي خصها نرد ليها البال اون انكادر بي موان ا ديما ملي تبغي تانكادري بي موان ا شنو خصك دير بي موان ا ديما وضعها على شكل صوم بيان اديسيون بي بلس موان ا بي موان ا نقدرو نكتبوها هي بي بلس موان ا. من بعد شنو غندير كنمشي نونكادري هاد موان ا وندير لا صوم دونكادرمون ديال هادي مع هادي. اول حاجه نبدا بلونكادرمون ديال ا بعد بي عندنا لونكادرمون ديالها شناهي ديجا 5 7 هاهي 5 7 داكوغ نخليها هادي نحتاجها ونمشي نقلب على لونكادرمون ديال ا il est compris entre moins 4 et moins 2 و الا بغيت لونكادرمون ديال موان ا نضرب كلشي في ناقص واحد موان ا هادي ملي نضربها في ناقص واحد ولا 4 فين كنكتبها هنا لان الترتيب تيتبدل لوغ شونج و موان 2 نضربها في موان 1 لوغ شونج دونك غتكتب هنايا. ابخي شنو غندير عندي لونكادرمون ديال بي هي فين هي عندي لونكادرمون ديال موان ا هي فين من بعد ندير بلس يعني غندير لا صوم نجمع هادي مع هادي ونجمع هادي مع هادي ونجمع هادي مع هادي وتخرج لي داكشي اللي بغيت تيخرج لي لونكادرمون ديال هذا. يعني اوليو ندير سوستراكسيون ديال لي زيكستريميتي كندير هنا هاد السوستراكسيون حولتها للصوم لاديسيون دونك شنو غادي ندير 5 بلس 2 هيا 5 بلس 2 و بي بلس موان ا هيا بي بلس موان ا و 7 بلس 4 هيا 7 بلس 4 بي بلس موان ا بلس مع الموان تولي موان دونك تولي بي موان ا وداكشي اللي تنقلبو عليه 5 بلس 2 سي 7 و 7 بلس 4 سي 11 سالينا داكوغ. نمشي عاوتاني لونكادرمون ديال اب اون انكادر اب عندنا ا الي كومبري هنا ملي تنبغي ندير لونكادرمون بعدا ديال هادي الا كان هادو بوزيتيف كندير بحال لا صوم كندير غير البرودوي ديال لي زيكستريميتي داكوغ. هنا المشكل عندي هنا ا راه نيجاتيف و بي بوزيتيف دونك ما عنديش الحق ندير مثلا لونكادرمون ديال ا ولا لونكادرمون ديال بي ونضرب هادي في هادي وهادي فيها نو خاصني هادو بجوج نرجع لي زيكستريميتي ديالهم بوزيتيف. نبدا ب ا on a a il est compris entre moins 4 et moins 2 هادو كنسموهم لي زيكستريميتي كي دايرين نيجاتيف خصني نرجعهم بوزيتيف فين يكون عندي برودوي لي فاكتور ملي نبغي ندير لونكادرمون خاص لي زيكستريميتي ديالهم يكونوا بوزيتيف باش هادو يرجعوا بوزيتيف خصني نضرب في ناقص واحد خصني نضرب المهم في نومبر نيجاتيف افضل هو ناقص واحد نضرب انا في ناقص واحد هاد في ناقص واحد شنو تولي
موان أ، هنا تولي 2 لأنه الناتجة خاصها كنغيرو الترتيب، وهنا موان 4 فوا موان 1 تولي 4. مزيان. وعندي بي إلي كومبخي أونتر كوا؟ أونتر 5 و 7. هاهي 5 و 7. دابا شنو ولا عندي في لي زيكستريميتي؟ هذا بوزيتيف هذا بوزيتيف هذا بوزيتيف. دابا عندي الحق نضرب هادي في هادي وهادي في هادي وهادي في هادي، وفي الاخر نستنتج لونكادرمون ديال ا بي. 2 فوا 5 شحال؟ هيا نكتبها 2 فوا 5 موان ا فوا بي اي 4 فوا 7. هنا تولي عندنا 10، هنا تولي عندنا موان ا بي، وهنا تولي عندنا 28. انا باش موان ا بي دونك نضرب في موان زا باش تحيد هاد الموان. الا ضربت في موان زا لوغ شونج، هنا تبقى لي ا بي. هادي الا ضربناها في موان زا تكتب النتيجه هنا، وهادي موان زا تكتب النتيجه هنا، وتنكونو لقاونا لونكادرمون ديال ا بي. سالينا. داكوغ. نمشي دابا لونكادرمون ديال بي سي. لونكادرمون ديال بي سي. بي و سي. بي إلي بوزيتيف و سي كي داير؟ سي معروفاش الإشارة ديالها. هنا كاين مشكل. أون أونكادغ، هادي ردو ليها البال، يلاه شتو هاد العام. أون أونكادغ بي سي. أنا سي إلي بلا بلا هداك العدد اللي معروفاش الإشارة ديالو. سي إلي كومبخي أونتخ موان 1 و 3. فوالا. هنا غادي ندرسو جوج الحالات، إلا كان سي نيجاتيف ولا كان سي بوزيتيف. سي إلا كان سي محصور بين ناقص 1 و 0 صافدير سي راه هنا في هاد الحالة كي داير نيجاتيف. أو إلا كان سي محصور بين عددين سالبين أو سي عدد سالب، نشدو هاد لي زيكستريميتي نرجعوهم بوزيتيف، نضرب في ناقص 1 تولي موان سي. هنا نضرب في ناقص 1 تولي النتيجة هنا 1 و 0 في ناقص 1 0. داكوغ. ونمشي لونكادرمون ديال بي، و بي راه عندنا 5 7. دابا لي زيكستريميتي بوزيسيون نضرب هذا في هذا وهذا في هذا باش نحصلو على لونكادرمون ديال بي سي. 0 فوا 5 شحال؟ راه هي 0. و موان سي فوا بي راه هي موان بي سي. هاد الرمز بحال تتقول الوغ. داكوغ. و 1 فوا 7 سي 7. من بعد نضربو في ناقص 1 اش تولي عندي؟ بقالي غير بي سي. لوغ دا شونج، هادي ملي نضربها في ناقص 1 تولي النتيجة ناقص 0 و 7 فوا موان 7. دونك لقينا لونكادرمون ديال بي سي، ولكن فوقاش؟ إلا كان عندي سي نيجاتيف. دابا ندير دوزيام كا. سي بوزيتيف سافو دير سي محصور بين 0 و 3. يعني شدينا داك المجال ناقص 1 3 فرقناه على شكل جوج المجالات. إلا كانت سي محصورة بين 0 و 3 بمعنى سي راه بوزيتيف، في هاد الحالة هادي أون أ سي بي راه كومبخي أونتر 5 و 7. هادي على حساب لي دوني. هنا لي زيكستريميتي كلهم بوزيتيف، دونك نضرب بي في سي هادي في هادي 5 فوا امبليك. هاد الرمز يعني الوغ. من بعد غتشوفو في سيزيام شنو تيعني اكزاكتومون. 0 في 5 راه هي 0. اي سي فوا بي دونك سي بي سي. اي 3 فوا 7 سي 21. دونك بروميير كا عطاتني هاد لونكادرومون، دوزيام كا عطاتني هاد لونكادرومون. هنا ندير كونكلوزيون. هنا كيف ما بغا يكون سي سوا بوزيتيف ولا نيجاتيف، ملي كان نيجاتيف حصلنا على هاد لونكادرومون، ملي كان بوزيتيف حصلنا على هاد. إذا بي سي إلي كومبخي أونتخ موان 7 0 ou bien BC compris entre 0 و 21. إذا هنا في الحقيقة بي سي سوا كان سي بوزيتيف ولا نيجاتيف راه غادي يكون كومبخي أونتخ موان 7 و 21. هنا في هاد الحالة راه دخلت هادي دوز انترفال موان 7 0 و 0 21. دونك نجمعو هاد لي دوز انترفال نقدر نجمعهم بهاد الشكل هذا، ولا عندنا الانترفال من موان 7 حتى ل 21. هاد الانترفال تيعني ان بي سي راه كومبخي اونتخ موان يقدر بي سي يكون كومبخي اونتخ هاد موان 7 و 0 اي 0 و 21. داكوغ. جمعنا هاد لي دوز انترفال بحال درنا لا غينيون ديال هاد الانترفال موان 7 0 و الانترفال 0 و 21. درنا لا غينيون ديالو. إلا غينيون ديال موان 7 0 0 21 راه هي الانترفال موان 7 21. و تنكونو جاوبنا على السؤال. غادي نزيد عاوتاني فوالا. ناخدو دا ورقة أخرى جديدة. فوالا. نديرو لونكادرومون ديال بي سور سي.
on encadre B sur A. ملي تنبغي نونكادري واحد فراكسيون شنو تندير الله يرضي عليك؟ كنشد هنايا هاد بي سور ا كنقدر نكتبها سوسيت فورم بي فوا ان سور ا. الا ضربتي النيميراتور فوا نيميراتور فوا نيميراتور توصل لهاد النتيجه هادي. دونك هاد الكتابه نقدر نكتبها بهاد الشكل. كنمشي نونكادري هادي وعندي لونكادرمون ديال هادي ومن بعد تندير ملتيبليكاسيون راني ساليت. داكوغ. لونكادرمون ديال ان سور ا نمشي ل ا. On a A, il est compris entre quoi? حسب les données, elle a compris entre moins 4 et moins 2. ندير l'inverse. إلا درت l'inverse الترتيب تيتبدل. شي يولي عندي؟ تولي عندي 1 على A. ملي تندير l'inverse الترتيب تيتبدل. l'inverse ديال هادي يولي هنايا. l'inverse ديال هادي راهي سي moins 1 sur 4. l'inverse ديال هادي سي moins 1 sur 2. مزيان. ومن بعد عندي لونكادرمون ديال بي راه كومبري اونتر دو نون بوزيتيف. هنا ملي تنبغي ندير برودوي ديال هادو خاص لونكادرمون ديال هادي وديال هادي لي زيكستريميتي يكونوا كلهم بوزيتيف. هنا عندي لي زيكستريميتي نيجاتيف خاصهم يرجعوا بوزيتيف. نضرب في ناقص واحد شي يولي عندي؟ هنا نضرب في ناقص واحد تولي ناقص واحد على ا ياك. هنا نضرب في ناقص واحد تولي واحد على جوج ما نكتبهاش انت تكتب في هاد البلاصه لما تنضرب في عدد سالب ياك. وهذه في ناقص واحد تولي 1 على 4. دونك دابا ولاو عندي لي زيكستريميتي بوزيتيف. اي عندي بي لي كومبري اونتر كوا بحال هادشي الله يرضي عليكم بحال هادي وديروا غير في الوسط ديالكم. داكوغ. اي بي كومبري اونتر كوا لي كومبري اونتر 5 اي 7. دابا شنو نسمي؟ غادي نسمي باغ اكزومبل هادي 1 هادي 2 2 1 اي 2 اون غادي ناخد هنا لي زيكستريميتي بوزيتيف. دونك غنضرب هادي في هادي بي فوا موان 1 سور ا. الا ضربت هادي في هادي نضرب هادي في هادي وهادي في هادي شنو يولي عندي 5 فوا 1 سور 4 اي 7 فوا 1 سور 2. هادي نيميراتور فوا نيميراتور ديما تولي عندنا موان بي سور ا. هنا تولي 5 سور 4. هنا تولي عندي 7 sur 2. انا ما باغيش هاد الموان انا باغي لونكادرمون ديال بي سور ا. دونك خاصني تحيد لي هاد الموان نضرب في موان 1 غتولي عندي هنا شنو غتولي عندي فوالا نضرب في موان 1 تولي بي سور ا. وهادو اللي في الجناب نضربهم في موان 1 يتبدل الترتيب. هنا تولي موان 7 sur 2 وهادي في موان 1 تولي موان 5 sur 4. شنو بقاو لينا؟ بقاو لينا هاد لي دو بنفس الطريقه. هادي غديروا لها انكادرمون ا او كاري وهاد موان ترجعوها بلوس تولي ا او كاري بلوس موان 2 ا. ديروا لا صوم بعد تزيدوا واحد وانتم حصلتوا على الانكادرمون. هادي ديروا لها نفس هادشي اللي درت انا هنايا. داكوغ. دونك هادو نخليهم لكم شير زاليف تخدموا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.